الإنسان لابد أن يسعى بالإصلاح ولو بالكذب، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: ليس بالكذاب الذي يصلح بين الناس ويقول خيرا أو ينمي خيرا. يحرص الإنسان أن يصلح بينهم ولو كذب عليهما أن هذا فلان يحبك أو فلان يذكرك بخير أو فلان كذا، لا بأس بذلك إن شاء الله تعالى. والشاهد أن الإنسان يحاول يذكرهما بالآخرة، يذكره بأن هذا أخ له، يأتيه بالأحاديث الواردة: ليس الواصل بالمكافئ ولكن الواصل الذي إذا قطعت رحمه وصلها، وغير ذلك من النصوص التي تحذر من قطيعة الرحم وتدعو إلى صلتها.